بعض الشباب طيعين لهم اغنيتين يغنونها تحت السدرة، سيدي محمود عبيد الله داويني. الله، عبيد الله يداويك. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين. عبيد الله يداويك. في استغاثات بأولياء وبصالحين، سيدي محمود ما يجوز الاستغاثة لا بنبي ولا بملك ولا بصالح، ما يجوز الاستغاثة بالله عز وجل واللجوء إلى الله وحده سبحانه وتعالى. أتدري ما حق الله على العباد في الحديث؟ أن يعبدون ولا يشركوا به شيئا، وحق العبيد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. كل شرة توحيدك. لا تقول غنوها وغنيناها، لا تستغيث، لا تدعو، لا تدعو فيها، فيها دعاء لغير الله. تحت السدر حلاوة من عرق خضر يمشي ظهرك عشان تعرف تحت السدر وينها. الآن ما عاد هي حرام الأغنية لذاتها، الأغاني حرام، لكن الآن صار فيها زيادة أعظم استغاثات وشرك. كلش ولا دينك ولا توحيدك.